المعلومة ان هاد البلاصة هادي تقريبا الارض 4 هكتار تشرات تقريبا ب10 المليون. فاش كنقول لكم انا الاثمنه كتبقاو تضحكوا عليا، دار ب10,000 درهم، دار ب10 دراهم. نتوما عارفينش الحقيقة ديال الطاليان. الاراضي راه كيهديهم، الاراضي غير كيتهداو. الحكومة كتقول لك هاك هاد الارض خذها 20 عام، 30 عام، 40 عام، ما غير تهلا فيها، وكيديروا معاك عقد. اما هذا ملك، يعني شرا ارض. الناس راه غيعرفوا الارض شحال دايره، 10 المليون، ودار فيها هذا المشروع هذا. تبارك الله. يعني اللي بغى يستثمر والناس اللي عايشين في الطاليان هنايا، ما تبقاش ترجع تمشي تبني دار في السكن الاقتصادي ولا تشري دار في السكن الاقتصادي. شري لك ارض هنايا ب10 المليون وبنيها وتبرع لك. شوف، كلشي ديالك، كلشي ديالك. شي عاوتاني يسدو، تلقى راسك بوحدك كدور في الطبيعة هادي. الناس مخشيين في الديور، سادين عليهم، ما تخرجش، لا تخرج، مع داك الهاشتاغ اللي كانوا دايرين. انت غتلقى راسك كدور في الطبيعه، وليداتك كينقزوا مع الدجاج.